هذا واجب واحترام، والما يرد السلام ما اعتبره من الزلم، اعتبره من النسوان يا بعد عمري. شي اكيد الرافع المايك بحرب العلوي الملقب سكرجي بن حلب يا بعد روحي. نجيكم بخضوع هذا الطيز ابن الطيز، رعب ابن الشرقية يا بعد دقات قلبي دقة دقة. هون يا بعد عمري فاتوا الحكام يا بعد روحي، وانا كان حكم الامبراطور الدرعاوي وحكم الازعر القلموني مع انه خصمي، تمام يا روحي. هون يا بعد عمري طلب الاتفاقية اعتزال، تمام يا بعد عمري. انا قلت له اعتزال واعتذار يا بعد قلبي، وعارف كسخت لما ينزل اعتذار واعتزال من الطرفين، يعني مني ومنه، تمام يا بعد عمري. قلت له موافق، قال لي يلا، تمام يا بعد عمري. هون الحكام نزلت القانون يا بعد عمري، هاي القانون الأسطورة الرعد يا بعد عمري. هون يا بعد عمري بلشنا تبصيم يا بعد روحي، بصمنا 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 يا بعد عمري. هون أكل تحقير هذا رعب الشرقية يا بعد روحي. هون أكل تحقير تاني يا بعد روحي. هون الحكام قالوا لطش يا بعد عمري، اسمعوا يا بعد روحي. اخو بن بلات يا حكم يا بعد عمري افتراض، يعني انا عندنا باللهجه الدياريه افتراض، اريد اقاتل بالافتراض يعني لحالي. اصعد اخو بن بلات الان، يا شفتك وانا على ابوك لابو مشاكس. مشاكس يا بعد عمري، تمام مشاكس. اضرب عليك اختك يا اخو بن بلات العيار، واضرب عليك اختك يا اخو القعبون على ابوك وانا عندي موتور ريكس. تمام يا بعد عمري ريكس، مشاكس ريكس. يا شفتك يا اخو بن بلات العيار، بعير ضلعي relax. تمام يا بعد عمري relax، مشاكس ريكس، مش relax. تمام يا بعد عمري. يا شفتك وانطيك رقم الفاكس. تمام يا بعد عمري فاكس. يا شفتك هاي القعبة الكس. تمام يا بعد روحي كس. اخو بن بلات العيار، اضرب على كس اختك يا ابن القعبة، ونيا شختك وانا على ابوك لابو الطقس. تمام يا بعد عمري طقس، هيا يا بعد عمري اللطش يا بعد عمري. تمام يا بعد روحي. هون الحكم قال ما بدي اظلمه وبطأ الفيديو يا بعد عمري، اسمعوا. يا ابن القحبة ونيا شختك وانا على ابوك لابو الطقس. تمام يا بعد عمري الطقس. هون يا بعد روحي الحكام دبوا القانون، بصمة الخضوع يا بعد روحي، اسمعوا. شي اكيد اللي نجيكم بتحكيم ما بين الأب يا بعد روحي. شي اكيد نقول السلام عليكم ردونا السلام، شي اكيد هذا واجب واحترام. شي اكيد القاضي بالمايك وياكم عمكم الصقار ابن الصقار المعروف بالامبراطور الدرعاوي النسخه الاصليه صقار السرسريه معروف خوات خصومي من تشوفني دغري تقوم وتضرب لي التحيه. شي اكيد انا بالمجال صاحب النبرات بكتاليه، ها؟ شي اكيد من ارفع مايك تقوم وتنهز الكره الارضيه يا بعد روحي. شي اكيد الليله نجيكم بتحكيم ما بين الابطال، البطل ابن البطل سكرجي بن حلب والبطل ابن البطل رعب الشرقيه. وتم تم تم خضوع رعب الشرقيه على يد البطل ابن البطل سكرجي بن حلب يا بعد روحي. وسبب الخضوع رعب الشرقية لطش بكلمة طقس، هو كان شد على كلمة مشاكس يا بعد روحي. ونقول حكمنا بحق الله ودين قول سير تشاو بعد روحي. شي اكيد كان وياكم بطل الستين. بطل يا بعد روحي ما عليك زود، وهاي خضوع يا بعد عمري. ونكب برا المجال هذا الاخو القحبة الفرخ. بعد هم نيتشي زي قمز ابن القحبة. وسيت تشاو يا بعد روحي.